جا شنو هالسالفة؟ نضل من غير غدا اليوم؟ من حيث حبوبتي راحت لابوي تقله هي ها هي جا احنا والعشاء الليلة. عليوي بالفليح يحكي هيك. بس انا ما قادر اصدق. لا صدق يا حجاج، من حيث هاي كلها علوم صينية، لو يطيح بيدها تحرق السلف كله بس كون تحرق قلبي. لكن لا لا يا صوينية، موش نوعك تسكت على الماء النار تلوح اصفر ابنها. روح مناحي لا اقلبها قلاب. يما ذكر الله، شنو السالفة؟ جا بعد كل شيء ما صاير. وتريد اسكت على ما يصير شيء؟ لا يا يما لا، يا اللي قال لك انا راح اسكت، بس انا لزوم اخلي الله بين عيوني، لزوم اتوكد يا يما قبل ما اندم. انا اعرف كشخيل ما يودع اليوم، وهو اللي وصل لي الخبر. حتى عذيب اللي هو خال العليوي وما يوده هم طبي. وش ناوي تسوي؟ لزوم اتوكد. وانت توكدت؟ ما ارحمه ولا ارحم اي واحد يوقف بوجهي. جا عليش ما اروح لابوي واقول له يتغدى يو لا؟ اقول لامي هسه تقول لي اقعدي وما لك غرض. جا حبوبتي لا دخلت لها بسالفه شو يقضيها؟ ابوي من رد من بغداد وحبوبتي كل ساعة رايحت له وسوالف ما تنقضي. وابوي هالايام ما له كيف، واشوفنا مهموم وموش مثل الاول. وين ابوي؟ بحجرته. عليش؟ ما لك غرض. شنو الصاير؟ شنو؟ عليوي مودين عليه بالخارجية؟ اي ابويا، ويقول شلال السلف كله يحكي بالسالفة، ويقول لك مودين له كتاب يريدون حضوره بسرعة. الخارجية؟ اي ابويا الخارجية. ولكن انت تعرف شنو معناتها الخارجية؟ معناتها نوري باشا السعيد. ها نور السعيد؟ جا شلون؟ اخ صوينية سويتيها؟ جا صوينية ايش عليها يا يما؟ جا يا العلية. يما هو انا ما واصلها، تريدين صينية توصلها؟ السالفة مو خالية. عليوي وين؟ الخارجية وين؟ بوي جا احنا شني نظل ساكتين؟ جا شو تريد نسوي؟ شنو شو نسوي؟ الزوم تعرف السالفة ومنع عليوي. جا ادز عليه واقول له ليش دزوا عليك بالخارجية؟ يما شلون حكي هذا؟ انا متوكد هو كل شيء ما يعرف. عليوي ما يعرف اصلا، هذا بلوى سوده. خايف دسكت، هذا الكوت ما واصل. زعم الشرطة مقلوبة عليه وروحتها للمديرية كلها على هذا الكتاب. الخارجية يعني يا ابوي؟ سعدون رحمة لامك، رحمة لامك، دير بالك على الاذن لا تقرضها. شنو هاي؟ مو صدق كذي؟ مو انت معلم. احنا هي 3 مرات قرضناها، يعني شلبت صارت طمغة علي. انا ادري. اقول لك. ها. عرفت شنو هي سالفة عليوي؟ يا سالفة؟ سالفة عليوي كأنك ما تعرف. هذا شنو صاير شيء وانا ما اعرف؟ معقولة ما تعرف؟ اقول له صدق كذب ما اعرف، لا تدولبني وياك يا سعدون، تقول لي شنو سالفة عليوي؟ عليوي مودين عليه بوزارة الخارجية. ها؟ عليوي مودين عليه بوزارة الخارجية؟ ايه روح ابوي. اقول لك جاي عليه كتاب مستعجل من كل ولابد يحضر فورا. عليوي آل شنقال؟ عليوي آل شنقال. سعدون انت متاكد ابو وزاره الخارجيه؟ اقول لك كل شيء عارف، صدق كذا وضابطها كل زين، كل زين. ابو وزاره الخارجيه، وزاره الخارجيه. اقول لك سعدون هي وزاره الخارجيه شنو هي؟ انت ما تعرفها؟ لا انا مو ما اعرفها، اعرفها بس شنو ما ضابطها. وانا صار لي ساعتين احكي وياك وانت ما تعرفها. وزاره الخارجيه يعني الحكومه. انا خنوميه. الحكومه؟ ايه اقول له زين زين. ايه ماخذ حميد وياه. حميد إيه. كان ايش بيه ما ياخذني؟ شنو حميد يعرف بغداد احسن مني؟ وبوزارة الخارجية؟ وزارة الخارجية. سعدون ها بوزارة الخارجية؟ إيه؟ بروح ابوك. شنو وين؟ بعدني ما مكمل. انت مصدق تحجون؟ خويا العبي. هي صدق سالفة ما تنعغل، وانا لو ما سامعها من عليوي بالقهوة اكذب كل من يقولها الي. الخارجية. اقول لك هذا خاف متورط له بسالفة مخطره، ونوب احنا راسمنا ويانا. تروح وترد على حصة عليوي. لا لا لا، وروح ابوي موش قصدي، بس انا اقول خاف ويوهدنا وياه. شو منين يعرف الفلوس جت منه؟ اها، ويا اليوم من شلش ما قال له. وحتى يا قال له، الوادم كلها تعرف شلش، ويعرفون البستان مسكون، وشلش الوحيد العايش بيه، ما حد يقدر يتخلع جا غير السعلوة تاكله يا سعيد. خلونا من هالحكي ما بي فايدة. الليلة حضروا ارواحكم. بعد اخوك ترى القعدة كسرتنا. ها اخويا علي من ناوي الليلة؟ يجي الليل وتعرفون كل شيء. يلا اخويا سعدون صدق كذب، هم روحك يا معود، اريدك اليوم تطلعني ابرج برج، من حيث اذا شافني بنات بغداد يقولن يا هذا الحلو منين جاي؟ يلا اخوي شنو قصدك هم روحك؟ تعبان مالي خلق. اقول له جاي يروح لبغداد يقول لي تعبان. شنو غرض؟ تروح لبغداد تروح لبيروت، ايش داخل بشيشي انا؟ اشتغلت الغيرة؟ انا اغار منك؟ كان شنو معنات هاي تتعزز علي؟ انا مريض وما بي حيل، شنو معنات هاي عود؟ لا حميد، سعدون يحبك ويريد لك الخير، ايش مالك؟ كان ما يقوم يحلق لي. يحلق لك؟ لا لك ما يحلق، المن يحلق؟ ما احلق له. ها والله شاعود ليش انت تروح لبغداد وانا ظلن هنا؟ كان ما تروح يا كاظك. غير عليوي هو مودي عليك، شو تريدني؟ اروح اقول له عليوي وخر حميد وخليني بمكانه؟ بعدين تعرف لو ما تعرف، انت حتى اذا تروح وياه ما تدبرها. ليش عود؟ من حيث كل روحاتك لبغداد ما بيها فايده، لان رايح على سوالف كلش تعبانة، عرفت يا لا؟ عمي هاي وزارة الخارجية اللي يدخلها لازم عنده ثقافة وتفهم ويعرف يحشي من يقعد ويا المسؤولين. ايش قال لك علي انا فاهي لو ما اعرف احكي؟ لا يا اخوي مو قصده. لا شنو قصده؟ شنو قصده؟ اسمع اقول لكم، علي وصويحبي واخوي وما يامن بروحته لبغداد الا بي، ولو ادري بيك هيش قلبك اسود لا اجي يمك ولا احكي وياك. خايب تول شوف هذا اذا ما جاب لعليه وطلابه ببغداد انا فلا سعدون. سعدون انت هم غلطان. شنو هي؟ غلطان؟ انا غلطان. اي يلا امشي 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 اطلع. انا كل شيء حسبت حسابه، الا سالفة هاي الخارجية ابدا ما حاسبها. شا هو ياها اللي محسب لها. قل لي شيخ عجاج عرف؟ اي عرف، عيد قايل لي على كل شيء. وش قال؟ ما اعرف. من حيث شنهي الهساعة انا ما شايفه، وهالايام ما اروح الا هو عود يودع علي من سقاياك. شنو لك؟ لا انا اقول لزوما نعرف سالفة عليه وشنهي. طلع يردونه بمنصب بشيء، وانتم يوميا وهادين عليه. يا ابو روح ابوي لو حطوه بمنصب الا يستافي بيكم. ولك انت ليش ما تعرف تحكي؟ هسه بنطير براطمك وكسرك تكسر ببيت اختك، احد يلومني؟ عذيب عذيب قل له خله يجوز مني، ترى وروح ابوي اهد عليه ولد اختي واخليه يقضونه قضيان. يا هو تهد عليه؟ اولاد اختي نوميه هلال وبدر. ويقضونه قضيان ويكسرونه تكسر. خايف صدق ما يلام بيك شخيل، من حيث انت فاهي واغم واسود وما تعرف تحكي. انا؟ إيه انت، واذا فكيت حلقك اترس حلقك تراب. بدير دهر ضرك لا يلونك جوز من سوالفك. خايبين فدوة يمه، والكم اروح لكم فدوة وندار لكم نذر وحيد منكم يزرق البيت عن الصينية، يجيب وردة ويجي. جاي عند بيت غرب قاعدة. ولك ابوك اذا درى بيها موش هنا يسوي لنا صية، وانت موش تدري ابوك مانعها من الروحة البيت عمته الصينية. جا هو عند المنع حلاوة. صدق عود ابوي ما يعرف الاي ابد، كله لا، وحتى يو حشايه يرادها قولة اي يقول لا، يلا يقول اي. ليش؟ لا. اي اي. اقول لك عمه لو خابزت له جار خبز ياخذه وياه. جا اظن ناوي يظل ببغداد اسبوع يا 10 ايام. جا هو الجار شني بيوم يخلص والدور وياه صاحبه حميد. اقول لك ورده. قول. جا اهل بغداد هم ياكلون خبزنا؟ جا ياكلون؟ يقول لك هذا الصيمون. صمون صمون يا عمه. ايوه. بس هم ياكلون خبز. جا هم منين جايين؟ والله سبحت يا يابا. اقول شنو هاي الصرة؟ هاي اغراضك يا يمه زهبتني لك. شو اسوي بهن؟ شو اسوي بهن؟ ما تقولي لي شو اسوي بهن، هو انا رايح اليوم وراد. اقول لك عليوي. ها. كانت هيك تروح بدشداشتك؟ هاي بغير سالفة طير، شلون اروح من غيرها؟ لا صدق صدق اقول يعني هم ببغداد ما بيها شيء، يروح لهم الواحد بالدشداشه. شلون اروح لهم لابسه فرنجي؟ يا يمه فرنجي شني؟ سألتيني ما هو الفرنجي. شوف انا راح اقول لك شنو الفرنجي. شنو؟ الفرنجي يا يمه معناتها سترة ومنطرون. ايه ويقول لك الشيخ عجاج ببغداد يلبس فرنجي. كان منين اللي الخفت هذا الفرنجي حتى لبسناه؟ يا علاوي كانت ليش ما تشتري لك غاط من بغداد؟ هم اللي لبسوه احسن منك احلى منك. صقد يا وردة كلش انا اذا لبست الفرنجي اصيرا كشخة. ياهو الاحلى منك ابوي. يا الدور على اخوي. شا اخوك شني رئيس وزراء؟ انا اخوك بس لا سمعوني لا والغسمه. يا عليوي يا اخوي يا عليوي يا اخوي يا عليوي يا اخوي يا عليوي. اقول لك انت ما تقول عليش تبكي يا المات. يا عليوي عليوي كان يا ولك اخوه الصغير كان غير انا عليوي. ها عليوي عليوي لا تروح لبغداد. لا والغسمه اي والله حتى انت دريت بروحت لبغداد. اقول لك عليوي خويا لا تروح لبغداد. ولك فشله شلش فشله، شو يقولون علي هناك الناس رايديني بديوان الخارجية، شو يقولون علي؟ عليوي عاد قال ما يغدر الدواوين؟ لا لازم انا اروح. جا من كون تروح اخذني وياك. اوه شنو السالفة؟ وانا محتار بروحي انه باخذك وياي، سهل اعود من اروح واجي اجيب لك وياي بيض اللقلق او خريط. ثواب لابوك خريط خريط عرفته. جا بيض اللقلق شني؟ بيض اللقلق هو هيك يصير كنا يا شلغام يا يعني هو شنو شلغام؟ خايب يا عمي قول شلغام. هو شلغام. يلا يلا يلا. كان من كون عليوي ابن عمنا عجب ما يجينا. ابن عمك من بعيد. شلون من عمنا من بعيد وهو ابن عم ابوي من حيث جدي مناحي اخو جدي فليح ابو عليوي. جا هو كل ابن عم اخو. فتنة مالش غرض بهاي السوالف. اي حبوبه لا تحطين روحك بسوالف ما لك فايده بيها. اقول لك عمه صدق ابو عيد ودع العليوي؟ كان يخليه يروح لبغداد من غير ما يعرف السالفة شنو هي. طلع وراء طلابه شو يقولون على عجاج ومضيع صولك عابه. ايش رايد منه عجاج؟ اول تالي يودي عليه زلمة ودوا عليه ببغداد ما يروح. اخ نوع ام العلوم لزوم ظلت تنق براسه لما نودع عليه ولا عجاج ما له غرض به. اخ شلون عليوي يروح لبغداد؟ زعم نوعه تريد ابنها يعرف بغداد وابني لا. جا على عنادك عليوي هم يروح لبغداد. شنو السالفة؟ صار شيء؟ عليوي عود انت ليش ما عندك عرفه؟ ليش يا ستار؟ ولك شنو هذا الشايب المهبول وياك؟ شو تريد تفشلني قدام الوادم؟ عليش افشلك؟ رجال فقير حال ما عنده احد، لو حرام يقعد له بديوان لو دواوين بس الكم. عليوي الله ومان الله يوم خالك قاعد اللي غير تصرف وياك. شخيل اذكر الله وخلي عندك في محال. جا دواوين الشيوخ تفرق عن مجالس الأنبياء والملوك؟ شو مجلس الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام؟ عليه الصلاة والسلام. يقعدون به الفقراء والأغنياء وحتى من غير المسلمين. هذا شلش المسكين اللي من غير قلب ما يصير يقعد بين الزلم؟ ليش عود؟ ابويا تسكت اسكت، اظن المحفوظ وصل. هلا هلا ومرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هلا المحفوظ. سلام. هلا سعدك. هلا ان شاء الله ساعك عمي. هلا بك عمي عدي. عليوي شلونك؟ الله يعزك محفوظ طال عمرك. هذا منين؟ محفوظ هذا صديقي. غريب من السلف؟ لا من السلف. ابويا هذا شلش المهبول. شلش المهبول؟ تعال يا شلش تعال. روح لعمك، روح روح لا تستحي روح. هاك خذ مني، هاك خذ، اخذ اقول لك ازعل عليك. شلش اخذ من عمك. طيب تخذ يعني معطيك انت قبل تخذ. نشمي نشمي. تفضل تفضل. ايه لا يمي يمي. تفضل محافظ. يمي. انا ما شايف شلش قلتوا شلش؟ ايه شلش محفوظ. ايه شلش. يا هلا بشلش يا هلا. جا ما سمعنا صوتك، سمعنا صوتك. والله يا محفوظ عندك سوالف الله يساعد قلبك على السوالف. يا بحكي عم احكي. يعمل يعمل إيه؟ يعمل محفوظ. إيه؟ يعمل محفوظ حلو. يا هم خلفوا عليه من قال يعمل حكاي. لا كلش يعني وكلش حكاي. أنا الصدق أحوال السلف شاغلتني كلش هالأيام، من حيث أهم بالوادم بيها، أهم بأمي، أهم بأبوي. لا والله صدق وكذب حرام، أنا أبوي لا همن بي ولا يجي ببالي. أهم بأختي وردة، بعليوي، عمتي صوينية، ودورات أهم بخال الغيوي. شوانا وانت شنو مهم بيك؟ شا غير انا هم اخوك. ساكونك اخوي تشلع قلبي، وانا قلبي شو يتحمل؟ انت سامع بالغشه التي فصمت ظهر البعير؟ ايش مالها؟ انت الغشه بس اهتم بيك، تبربد تبربد. خايب عليل، ولك وين اخذتنا؟ وين وديت بينا؟ شنو غشه؟ شنو بعير؟ احنا دا نحكي على سالفة علاوي. هاي سوالف الليل كل نفع ما بيها. وانت شو معرفك بالحكي المعدل؟ بس كم بطلت، لا اريد شوركم ولا اريد شيء منكم، هقوم اروحن. لا تروحين، لا بروح الماتورش كلهم هم ونسوانهم ولا تقعدين. اقعد. إيه؟ بس تبطل من الخرابيط. امني وانا بدير اذا خربط اخربط لك احواله. عم انا شنو غلط؟ اسكت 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 اسكت، اختك الكبيرة تقول لك اسكت تبطل من الخرابيط، يعني تبطل من الخرابيط. انا اخوك الكبير بطلت من الخرابيط، انت ليش ما تبطل من الخرابيط؟ اذا انا بطلت انت تبطل، مثل ما انا بطلت انت تبطل، وانت تبطل انا هم ابطل، انت اختك تقول لك بطل يعني تبطل. تعالي شلون؟ بطلنا. يا عليوي شنو سالفة الخارجية؟ زعم انا ما سامع قبل انت عندك شغله ببغداد. محفوظ طال عمرك الحال من بعضه، انا هم قلت هيك، قلت اروح لهم واشوف علي شو مودين علي. كان من حيث يعني انت ما عندك خبر عن هذا الموضوع. لا وروح شنقال. انت جذبك انا وانت تقول روح شنقال دخيل بخته. ايوه دخيل بخته. من رخصة المحفوظ. ايش عندك؟ طال عمرك محفوظ، انا خويدمك اقولا يوم تطي مكتوب لعليوي الربعك المسؤولين ببغداد بلشن يسهلون امره. لا لو تودي له خط محفوظ اذا ودى خط ترى كلش فلت. لا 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 اي انا هم فكرت هيك، اي فكرت يعني ادز رسالة لكن صيف صيف حارة حارة وقت اجازات. هذول المسؤولين تلقاهم مسافرين وقت اجازات، يروحون يول الشام يول بيروت. اي. يعني عندهم شغيلات، عندهم شغيلات. يروحون الوادم تروح ما لكن يعني انا شفت اقول اسمع منك واشوف السالفة شنهي وعود بعدين سهلة. طال عمرك محفوظ وعساك سالم، كان تذخرنا واحنا ترى كلنا نتناومس بيك. كل هذا والمحفوظ واصل له حكي. ايه اكو كم من سين هالايام يحجون بالحق والعدل، تقول لا كأنك حق ولا عدل. من رخصة المحفوظ. مرخوص. الحق والعدل من اهله وله، وقال شن قال عمرهم ما حادوا لا عن الحق ولا عن العدل. والوادم يا كشخيل من تحكي ترى من ضيمها ومعذوره، والوادم ما تعرف ما مش طعام، والزلمه لو جاعه وعياله تراه كل شي يسوي. من رخصة ابوي. مرخوص. اشم ريحة تهديد يا عليوي. لا والله لا تهديد ولا شي يا عيد. محفوظ الوادم والسلف تعرفه كل الزين، حقاني وما ترضى بالباطل. انت ايش تقصد؟ محفوظ طال عمرك احنا نعرفك، انت اسبوع هنا وشهر ببغداد، لكن ترخصني باسم الحق والعدل، ما يتوزع الطعام الا بوجودك. من رخصة المحفوظ. ما مرخوص. هذا الحكي ما سامعه قبل، ولا واحد منكم حاكي لي عنه. محفوظ ترى الوادم كل شي تحكي من طيمها. انا اقول لك والسنة ترى امر من العام، والماي ماكو، الماي كلش ماكو، والوادم تشد وتتعب وتريد تريد تريد مثل ما يقولون تحصد تعبها، تاكل ثمرة تعبها. ايه الوادم كان من ضيمها تحكي. من ليش تحكي الوادم؟ على كل شيء تحكي الوادم محفوظ، على كل شيء. من كان هيك السالفة. هذا الموسم هذا شنو؟ أنا اللي راح أوقف بالحصاد، وأوقف لما يتوزع الطعام وبيدي وزع الطعام على الناس. والله والنعم، والله والنعم. هاي السالفة. والله محفوظ. يا الشيخ ابوي. ها. محفوظ. ليه؟ حريجة. وين؟ بيت تشغيل. أنا فوزية. لك لا يا كشخيل، لا ظل بيت ولا طعام، وذوق اول الحسرات من حيث الجايات اتعس وتعسين يا ابن شتال امي وابوي. هذه صدق كسر الظهر. لا يا نعيم، هاي عندي بالريش. كسرة الظهر يراد لها وقت. بالاول اريد اكسر ايديه ايد ايد، واكسر رجليه رجل رجل، تالي تجي كسرة الظهر. ها سعيد، اشوفك مش ويانا، شنو سالفتك؟ لا بس انا اقول لو حايفنا منهم شيء حرامات، هالبسط الحلوة والزينة والطعام المشيل. لا يا سعيد، اريد انه يعرف هو وعشاش القضية مش قضية بوقه، لا اريدهم يتوهنون ويقضون الليالي يفكرون ليش وعليش وياهو لحد ما تيجي الطقه الجاية. اظن راح نقضيها حريجه يا ابو واريهم. سعيد شنو سالفتك؟ هم ردينا انت وياي لو مش وياي؟ وياك يا عمي، ابتلينا لو نحكي لنا حكاية. اقول لكم شلش تاخر. صدق عود. هو وين يروح؟ بيت عليوي تلقاه. نعيم تروح هسه تجيبه من بيت علوي. ابي صدق تحكي؟ الدنيا هسه مقلوبة قلب، وكشخيل تلقاه تسودن ويكذب بالرايح والجاي. والله انا هم اقول هيك. كان عوفه. ما علي شي يا اخوي، جا هو اول ليلة يقضيها برا البستان، بعدين اقول لك لو فرضنا هو ببيت عليوي، انا رايح بهالليل شقلهم؟ رايد شلش؟ قالوا لي انت ياهو ايش رايد منه؟ شو اقول؟ كم من الله لا يعطيكم، والكم عليش تحرقون بيته، شو مسوي لكم؟ يا يمه يا ابويا، يا يمه يا ابويا، يا يمه. فوزية فوزية، على كيفك موتي روحك؟ خايب خني، موتة الكلاب السود جاي يحرقون بيت اخوي وتريد نسكت. شو تسوي؟ ها؟ شو تسوي؟ الغاوي كأنك فرحان يا الغاوي. صدق انت مخبلة. بس كم موش كشخيلي اللي انحرق بيته ويسكت، وروح ابوي وروح ابوي لحرق السلف كله وما يوقف بوجهي لا عدو ولا صديق. واقول لك خويا إيه؟ البيت كله احترق. اي صار كوم احجار وروح ابوك. اي الحجر كلها طاحت، تقول صب صب، تقول مضروب بدان. لا زين بويا ما عرفتوا هاي الحريجه منين؟ من الله، من بني ادم؟ هذا يا اللي يعرف هذا البيت. صبي صبي عمت عيوني، هذا البيت الرنان. ايه. هيك صار كوم احجار. لا هاي من الله. شنو قصدك ولك؟ لا لا لا، تقول الله اللي يعلم. بويا هو كشخيل هم له عدوان؟ جا من كون كشخيل مال عدوان ياهو الإله أنا. شنو قصدك ولك؟ بعدين انتم دوم كم مفشليني. شنو خالة يا ستار شنو؟ الوادم كلها تركض وتطفي بالنار، واولادك هنا خاتلين يمك مشورين كأنهم نسوان. حتى الشيخ عجاج هد ويانا هو وابنه مفشليني. الله يفشلكم. بويا تريد الصدق؟ انا خاف من النار. ولك يا ما يخاف من النار؟ ويكو ناس ما يخافون من النار واولهم كشغيل. شنو قصدك ولك؟ لا ابويا موش قصده، بس هي النار تخوف. انا ما اخاف من النار. عافية عافية بابني، عافية بالسبع. كامل كونك ما تخاف من النار، ايش مالك خاتل يم ميمتك ما طلعت مثل الزلم؟ كان تريدني اخلي هليل اخوي وحده؟ الويمية. اخويا. اخ اصخام بهالخلفة. الله لا يجعلها شماته، لكن شني كشخيل يستاهل. ايه لعب حلقة شمه، شا انا لو ما الشيخ عجاج يودي علي شا كشخيل دفع براس. صدق عود مسودن ويسويه. شوف اقول لك هاي السالفة بها انه مش خالية. وياهل قال لك هي مش غالية. عمي الزلمة الناس ما رايته وفرحانة بأذيته. أنا موش هذا قصدي. شنو هو لك حميد؟ قصدي أنا جتنا الطلايب هاي وحدة ورا الأخرى هالأيام. يا شنو هي أم حميد؟ من أيام انحاف حلال الشيخ عجاج. خوش. وهاي ما صايرة عندنا قبل. لا ما صايرة عمي. والليل احترق بيت كشخيل وهم ما صايرة عندنا لا قبل. بحلقك. وأنا حسب اعتقادي وتخميني للموقف ها أقول أنا الحاف الحلال مال الشيخ عجاج هو نفس الحرق بيت كشخيل. وهو ياهو العيبي. والله يا شلش عندك سوالف. يما عليوي العيب ياهو الجني. بسم الله الرحمن. الجني؟ يما حميد لا تجيب اسمه برا الطائية. اقول لك علي وما تقول لي شنو سالفة العيبي. يابا وروح ابوي جني. بس كم عرض خايبين شلكم بهالسوالف. انا اروح انا نامن وانتم هم ناموا وراكم طلع الفجر. يا الله. اقول لك خوي الصدق شنو سالفة الجني هاي؟ كان ما سولفت لك يا اخوي من الضيم السدى علي، نسيت احكي لك سالفة شلش والعيبي. يا عمن العيبي واخوي. ايه اخوه اقول لك عميد اظن شلش مخاويله جني. انا اخوك جني؟ وشلون عرفت؟ سألتني أنا من أيام بالزرع وهو جاني جاب لي صرة مال فلوس، قال لي هاي ودالك إياها العيبي. الجني؟ أي سألته قلت له وين ينام وين يقعد؟ قال بستان شنيشي. هاي هي الجني وابن المساحي. أقول لك ايش كثر الطاق؟ أظن بهن 10 دنانير. والله حميو هيك الجني. لو ما يراد. اقول لاخوي شلش فدوى هالوجهه ما تحكي شوية العيبي، شوية عيني بتشم فليس، معناتها 10 دنانير 5 دنانير هذه يقدر عليها، واحنا حالنا حال الضيم يا اخوي. حالنا حال الضيم يا اخوي. اي والله مو شت حالك حال الضيم، انا حالي حال الضيم، والا انت العيبي مخليك محتاج شيء؟ يا عمن العيبي يحبني. شاء الله ويدك الجني وما مدت ايده. وكشخيل هالساعة وين؟ بيت الغير محفوظ. خوش. وصيت الزلم ينتبهون الليلة؟ اي وصيتهم محفوظ، والليلة انا ما انام، وياي 3 زلام افتر داير ما داير القصر، وخلي واحد يتقرب الا اترس صدره شيلات. بويا ترى السالفة زادت عن حدها ولزوم نتصرف. صدق من ايام الحلال والدور بيت كشخيل، ولو سكتنا عنهم تراه تثخن. ما تقولي له للعود، ما تقولي له العود اللي كضله حرامي وهده، والله شنو هي؟ حتى الوادم تقول عليه رحوم. كان منهم ما يقول هو نفسه هو هذا الحرامي اللي حرق بيت كشخي. هو غير طلع من السلف كله، يرد للسلف مرة ثانية ودق دقته الليلة. ما تجي بويا جا غير ودينا شلال وراه وما لقى. شوفوا ليو هذا الزلمة بري وركبتوها براسه حتى تخلصون من السالفة. يوم ما هو بري ويا ربع رد وياهم ودق دقته هاي على مود ينتقم من كشخيل، وظن الاولى اصح. هسه شو نسوي؟ ما اعرف، انا ما ظل كل مده صارت لي طلابه ما اعرف ياهم مسويها. شو تقول عليها الوادم؟ والله فشله. عندكم اسبوع، اسبوع واحد تجيبوه، ما تجيبوه ما تلومون الا ارواحكم. حبوب دبرينا شو نسوي؟ جيبوا له الزلمة. شنو هي؟ الا تسودنت وروح تلقى انا اول واحد يقتلني. خيش ما انت صرقعت ما يقتلك، انتم بس جيبوا لي الزلمة وانا افض السالفة كلها. يا الله. اقول لك شنو؟ عايف له نار بالبيت وطالع. فضة فضة انا مالي خلقيك، اتركي هاي السالفة، اريد انام. شو السالفة من توصل الفضة وتسكت؟ خايبة شمالك انتي؟ تزعلين مثل الجهال. غير اريد انام وارتاح بحجرتي. كان وحد انا هم اريد اعرف. زعمانه وحده من هالبيت وخافا علي وعلى راعيه. صحيح يا فضة تخافين علي؟ يا عليك ما خاف، كان علي ما نخاف. الا قول انت هم تخاف علي. هم ردينا. اشوفك بعد ما تحبني. ولك ايش مالك انت؟ شلون ما احبك؟ انا غير دقيت رجل وقلت يا فضة يوم اريدن. ها هي عرفه بطر. شاش مالك هامني وما داير لي بال. المصايب يا فضة، المصايب دا تشوفيها تجي واحدة ورا الاخرى. الحمل ثجيل وشايله لوحدي. شيلني من حملك، شيلني من حملك يا ابو عيد. صحيح انا مرة، لكن يجي يوم تجوة الزلمة ومريته يا عجاج. يا تعالي نامي والصبح اسولف لك كل شيء، تعالي. الستار. نعم سيدي. ضروري نعاين البيت المحروق. يا بيت سيدي. بيت كشخيلها ايش بيك؟ اها سيدي بعد ما يفيد كلش تبربد. ليش؟ صقيت كذب سيدي، كان غريب على جماعتنا، حتى واحدهم لو يعرف الحارق بيته هم ما يخبر عنه، من شنو يريد ياخذ ثاره بيده. اعرف بس اني هسه تيقنت من شيء واحد. انه اللي سرق حلال الشيخ عجاج واللي اقتحم نقطة الشرطة واللي حرق بيت كشخيل هو واحد او مجموعة واحدة. قصدك سيدة عصابة موش؟ بويا وروح جدتي نوفة الا اسويهم شذرا مذرا. لعد وين كنت يابا؟ نقتحموا نقطة الشرطة. سيدي شهم غير طبوا علينا غفل واحنا نفر عددين هيك سيدي. بلاك الشني هسه انت ما شاء الله ويانا هنا، اوداعتك الا نكضهم ونخليهم عبرة لمن اعتبر. تصيح لي دشر خليه يجي يشيلك اللي يلا عني. اي بعيني. قشار، دشار، تعال وليدي تعال. نعم سيدي. وليدي دشر، شيل الاكل، شيل الاكل. تامر عليك. انا ما احب الفضايل. يلا حطه بصف الحبيب على برودة. دشر اللي مد ايده علي اكسرها اله وروح ابوي اصمت ابو ابوه. يلا. تامر عريفي. يلا. على كل سيدي. نعم. يعرف شلتاك. احكي لي انت هم من الدسيم؟ لا سيدي انا من محيرجه. زين متزوج؟ عندك جهاز؟ اي نعم متزوج وعندي خدامك 7، شيشول وشيشوله ومدلول ومدلوله وثجيل وعجيل وخادمتك الصغيرة عجيله. الله يخلي لك اياها. الله يخليك يوم لك سيدي. الله يخليك. زين اجازتك تكفيك؟ يا سيدي محيرجه ما هي بعيدة، وبعدين انا مزوج السلك. يا سلك هذا؟ سلك الشرطة سيدي. صدق كذب سيدي، ان الشرطة تجري بعروقي، ان الشرطة في دمي، او انا من اروح للبيت احس انا من غير دم. ما يخالف، بس عائلتك هم لها حق عليك. يلا. هسه على العموم اي سيدي اريدك تتاكد لي الدعوة مال الشيخ عجاج بعدهي لو تاجلت بسبب الحريق. صقيت كذب سيدي، ولا عشان صار لك مده عايش هنا ويانا سيدي. احنا حتى هنا اللي يعزم ما يبطل من عزيمته حتى يومات عزيز قلبه. ها اخوي ورده، شو ماكو لا امي ولا ابوي؟ مشوا البيت خالي الغاوي. بس لا احترق بيت خالي الغيوي. يا ستار بيش طالب المقرود، مشوا الفوزيه يواسونها. ايه يقول لك امس فوزيه قالبه الدنيا قلاب، الصيح والشتم تزادنت ما خلت. شو غير بيت اخوها؟ من ضاعت وضاع اخوها وياها ان شاء الله. ضحكين هاي ماي بارد ونزل على قلبك. يلا يلا خبزي لي 5 قرص، 2 مجسبات و3 موش مجسبات. زعم وعدتي ردت علي. في جنباتك يا ابو معدة، شاته من كون تاكل 5 قرص، شال باقين ايش ياكلون؟ وانا شاكل. انت تاكل طحين. عود ليش؟ غير انا اخوك الكبير اكل واشبع. يلا انت شنو ولك ضاعت الاصول؟ بس تحكي وياك وانت شبر ونص. هليل اخذ اخوك منا، يلا ارد اكمل شغلي. يلا يلا. خوش يلا ولك، يلا بدير، يلا امشي صب لي ماي خلنا نغسل وجهي. ما صب. صب لي ماي خلنا نغسل وجهي. اقول له ما صب. بدير تروح وياي، تصب لي ماي وتحترم نفسك حتى تغسل وجهي. اقول لك ما اصب. يا الا تنكتل يا بدير. لا، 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 لا. وكتلتك وراح اصب لي. اصب لك. امشي يلا. يا جماعة أنا البارحة عيني ما شافت النوم ولا نمت بتاتا. شو نايم؟ والكمبيوتر كبره، ايش قد يا كبره هيك يتبربد فرد تبربده، شنو قول زلزال وطقه. لا والدور كنا ملتهين عند الشيخ عجاج لما نكلت النار وطاح فرد طيحه. بس أنا أقول يا الغيوي. إيه؟ شوف أنا قلت ترى السالفة ما هي خالية. شنو؟ إيه. عود السالفة خالية؟ إيه. عمي هاي اشتافل العباس كون ما وراها أحد ومحسب الكل شيء. إيه. أخويا كشخيل اذكر الله أنت بعد، المهم أنت سالم ترى كل شيء تعوض. كأنك تريد نسكت يا عذيب. شو نسوي بعد؟ قدر ربك ولا اعتراض على حكمه سبحانه وتعالى، وإن كان فعل فاعل أنا أظن ما هو من سلفنا. ومن اللي يقول مو من سلفنا؟ عود من سلفنا؟ لا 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 لا. اسكت انت. شبيتي وسكتني؟ سكتنا عمي، سكتنا وامرنا لله. عذيب الدين الوجة النار بداري ما تخطى الدسيم لا وحق الحق. اقول لك شنو يا كشخيل، شاكلك بحد من السلف؟ ايه يا عذيب، هو ماكو غيره. ياهو عليوي. لا يظل بالك يا عمه، ما تشوفين الا قاضي شغيلته ورادلك بسلامه. جا احنا نعرف شنو شغلته ونرتاح. يا عمه لا تظلين تحمسين بروحك، جا هي السالفة لو مخطره يودوا له كتاب، يودوا له مسلحة كتفه وتاخذه الهم. جاتي موش تقولين معاون الشرطة يقول ما من شيء؟ اي يا يمه. إيه عليش بعد؟ مشينا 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 ندخل للبيت، اريد اسوي لك بحث اعرفك ليه هسه ما متريقه. اخ يا يلا يلا يا عمه يلا. عم اذكر الله، جاي ايش قالوها؟ انا ذاكر الله واعرف احسن منك، افتهمت ولا؟ شنو الغيوي؟ ولك صاير لي محامي تالي وقت العليوي؟ عمي انا لا محامي ولا شيء، الزلمة الليل كله ويانا بالديوان وهد ويانا كنا وما قصر بشيء، نقل ماي وطفه، كان هسه انت جاي تذبها براسه؟ ما تحكي يا عذيب، شو ولا كنا ابن اختك؟ لا يا كشخيل لا، صدق انا وعليوي ما متراهمين وانت ويا بعد ازود، لكن عليوي هاي السوالف ما يسوي هي، وبعدين هو كان يمنا يمتى راح ووش بيتك؟ جا انا اغام ما ادري بيه كان ويانا بالليل، عيون انعمت وما شفته قاعد بديوان المحفوظ. شنو قصدك؟ ولك جا هي صعبة علي يا كلفة، يفزع لك كم واحد من هذول زايحتهم القاع، يعطيهم كم فلس يسوون سوايتهم، وهو جوي عد يمنه، لكن السالفة يمه ولا أبد. لا يا كشخيل لا، ترى حكك هذا يغث، ايه حكك هذا بيدغش، وانا لو ما قلبك مالوم وعاذرك ترى تصير غير سالفة. ايه نوميه. اي اي خيبه خي، هذا صوت عذيب هنا روحا مسلمة علي. يا كان شنو جيتكم وشنو روحتكم؟ دا ظلوا على الغدا. خيبه خي يا غدا انت مو بيا حال سود علي، بس فد وغديش خي ما اوصيك باخوي، عينك على رغاوي كشخيل ملشوم، واخوي قلبه قلب سمكة وما عنده قلب، انت توسطيهم وعينك علي، ترى اخوي ما عنده غيره بعد اختك. خايفة نوميه؟ اي شيت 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 على غيبه خويا، شنو هي؟ رايحة انا مسلمة عليك. ما وصيت بعد اختك فدوه، عينك على اخوي فدوه غنيش. شو الغصة نوميه؟ كان ايش عندي وياه؟ بس هو كون هالايام يلم لسانه وما يلاشك شخي. جا هو الغاوي بعد واسمع علي شي سكتان، سلم عليك. الله وياك. اقول لك يمه، جا خو ما تعوف الكشخيل. جا شو اسوي له؟ شو تسوي له؟ ارفع عليك. جا تعوف سركالك من غير بيت. جا هو عايز بيوت. لا تخافين على كشخيل، هذا كشخيل يعرف شلون يدبر امره. اقول لك يمه عجاج، اشوف انك صار لك مده موش راضي على كشخيل. تردين الصدق يمه؟ انا ما راضي عنه. ليش يمه؟ ليلتمس حكي عليوي وعاني على امور كثيرة. بنفس الليلة تحقق كل اللي قاله. كشخيل يا يمه ظالم، والظالم اذا ما تلقاها اليوم يتلقاها باكر، وكل اللي جراله ترى من افعاله. جا انت سويت حتى يحوفون حلالك. جا ليش ما تقولين من وراه حافوا حلالي؟ اذكر الله يمه، الزلمة ما مسوي شيء. كان منكم ما مسوي شيء، ليش حرقوا بيته؟ الله ولحد عرفنا احترق بيته من الله من بني ادم. جا الله سبحانه وتعالى لو راد يعاقب بني ادم يسلط عليه بني ادم مثله. جا انا هسه شو اسوي؟ تروح لجباره وتجيبه. اجيبه لهنا؟ الا تسودنت. شو وين اوديه؟ ولك او تصدق جا هي حبوبتي ما قالت لنا وين، بس قالت جيبوه. جا هي وين تريد تشوفه؟ والسلف كله يعرف بسالفته، او شنو قل الوادم لو شافته، او شنو اللي يضمن ما يوصل خبر بجيته للمحفوظ. خايب حبوبتي ما طول قالت. جيبوه معناتها تعرف وين وبيا مكان تقعد وياه وتشوفه. ما تسعلها. ولك شو اسعلها وابوي قاعد بحجرتها؟ شا هو هسه وقته؟ او لطم، حتى لطم. شنو لك؟ نسيت روحك؟ اي يمه ابوي حكى هيك ويكشخيل. جا شني يبوك قليل يا يبوك حد يما. عفة. ما ينقحهم. جوانا هي هي يو شايفيني سويت بفوزي. ما شفناك. خيبي يما لعبت بيها فلا يا قلت لها شوفي من كون اسمع بيك مسمع اخوي الغاوي حكايه منا حكايه منا ومضيقه خلقه اكضك امشع شعرك تمشع. انت قلت الفوزيه هيك وبيتها. شنو؟ وهي قالت لك؟ هي خايب مني خافت يما وظلت هيك تجيبها منا وتحطها من على انا وما ادري شنو هي وخيه بعد وهاي. قلت لها سكتي سكتي لا تظلين تلتمين وجيبي لنا تحطينها منا. قلت لك انا لا تضيجين اخوي لا تضيجين خلق اخوي لا تضيجين خلق اخوي وهاي لعبت بيها. انت قلت لها هيك؟ اوكي قلت لك شنو حتى شايفني اقول لها واقول لها واقول لها شنو يما؟ ولك مدير هاي امي تخوف والله تخوفين يا يما انت، حتى انا من وهيك اقوم اتحذر منك. ليش يما؟ هيك انت فوزيه المسودنه خلصتيها، انا شو اسوين بي؟ يما انت ما شايفني انا من تصعد عندي اخلص خلص. شاش مالك ما تخلصين ابوي. لا ولك ابوي امي تعرف شلون تخلص ابوي. شلون؟ انا اقول لك بس كون الطقه بنذره، نذره من نذرات عوينات هاي الحلوات، ابوي مو بس ينخلس يطيح كتيل. تستعي يمه تستعي. شغال بعد صغيرة وتستحي. أنا وياك أنا وياك أمر بيا وامشي وياك وحدك يظل نومية، أمر بيا وامشي وياك وحدك يظل ورططة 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 ورططة.